مولد النبوي الشريف. السراب المتعدد. توحشتكم، نحبكم يا جدكم. قبل ما نبدا الفيديو abonnez à ma chaîne YouTube، ديروا j'aime على ma page Facebook. Bon، المولد النبوي الشريف وكما نسميوه سيدنا، لكن في الوقت اللي رانا فيه بدلنا له اسمه وسميناه الحرب. 12 ربيع الأول، مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bon، normalement في الحقيقة نحتفلوا بقراءة القرآن أو بالذكر أو بالعبادة، لكن هنا باش نحتفلوا بالمحرقات، يعني حرب. بصح حاجة راهي محيرتني، طرطيقات داروا لهم اسماوات: مرقازة، فراشة، البركان، رافال، زيدان، العلوش، زعطوط، شرمط، الشعطوط، لمبوط. Bon، بغينا نشوفوا الظاهرة اللي تصرا برا، وغادي نخليكم مع اكبر نسناسة في العالم تجيب كاع اخبار العالم. لا بغا السر تاع الداسه في cabinet تجبدها وتقول لك روح وخليني. Bon، خليكم مع زميلتي نسنوسه. السلام عليكم ورحمة الله، قدم شوية ميكرو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم نسنوسة من ولاية حمري، مدينة العاش كنت راني tourner. Bon، توجد هناك ظاهرة طبيعية تقع في الجزائر فقط، كل عام تتواجد هناك حروب، لكن هذه الحروب في الجزائر فقط، وكما نرى يوجد 24 جرحى مصابين بطرطيقة تاع زيدان. ورئيس العصابة مصاب بطرطيقة تدعى مرقازة، لكنه مصاب في منطقة خطيرة جدا. كنتم في روبورتاج نسنوسة. هاي. بصح هادي خويا خطأ. دخل خويا mais يكملوا محرق يبدو مطالق. Bon، كاين اللي فوت سيدنا كيما هاك. كاين عباد كيما هاك. مالك ولد؟ الله يرحم بوك، روح قيني، مانيش غاية، مانيش à l'aise، مانيش مريح، خليني tranquille، خليني tranquille. وليد خصك اي حاجة نجيب لك، شنو خصك؟ ما شريتش طاطيقات. كاين الفيد اللي يقضبهم في سيدنا، ما يقاو ما يديروا، bien sûr يديروا كيما هاك. صاحبي الزلط راه واقع، انا طلاب راه في جيبي، رتيله راهي نايضه في جيبي بالضبط. هاي اللي قلنا خدمة على بالك، انا حوست ما لقيتش كاع رب العالمين. والله لا نيشان خويا، والله لا غادي نروح. اي حبس حبس. علاه انا l'auto؟ ايه غدوه سيدنا على نديرو ثلاثة حلقات. ايه حبس حبس. على انا بسكلات. ايه زعما خلفها ولا تموت. بصح سيدنا normalement ما نطردقوش فيه، normalement نقرو قران، نصلوا، نحتفلوا بالمولد النبوي بالقران، ماشي بالتطيقات. انت قلت الزلط. يا والله الا جبتها. ايا نوض نوض نروحو نشرو دروك صاحبي. نوض نشرو وباش تشري وبالقمر. حنا يا شعب اذا فرحنا نهرسو، واذا زعفنا نهرسو، c'est-à-dire حنا بومهروس. بالك كلينا هريسه في صغرنا. هو الدفر ما هادش. وصلنا الى نهاية la vidéo. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو القدوة تاعنا في هذه الدنيا. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. اذا عجبكم la vidéo بارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم. ما بقى عليا نقول لكم سلام. يا نحبكم يا جدكم. اكسيون اكسيون علك اكسيون علك. اذا بغيتوا les podcasts les pods تهرس الراس، ما عليكم الا abonnez ma chaîne.